صارت حمراء، صارت تصور هسه. هسه هاي شايفتني؟ يلا اكشن. How are you? Sit down. كيفكن؟ طلع علي ليش انت مجنونة؟ حقه حقه. طالع لاختي مروة. لا انا مش انا احلى منك. استني هلا، مين اكبر واحد فيكم؟ امل، بعدين نور، بعدين سليمان، بعدين آلاء، بعدين محمد، بعدين اسراء، بعدين صفا، بالاول انا. نعيمة رب سليمان حبيبي. عليك. يوم طلعنا صرنا نبكي بالسرفيس، بدنا نرجع، بس دقنا روعات مش بالعقل. هذا منظر بقى، هذا الزينكو هبط. السمايا المعين السمايا السمايا. يسعد اللي خلقه، شفناه. أول مرة بتشوف ابن ابنها. حبيبي شو تمنيتي؟ أنا؟ ها. تمنيت إني أطير بطيارة. بدي صار لنا ما رحنا على بلدنا 4 سنين. يلا يا عيال تاخذي بسرعة، طقي دمك. لي شهر ما طلعت من الدار ولا بيخلوني أطلع. كبرتي وما أدري شو على المدرسة وبرد أرجع الدار من الطلعات. بظلني كل نهار قاعدة صعب البلد. جد؟ والله العظيم. وين؟ ايش بدك؟ قولي قولي. لقيتوا سيارة أمن برا واقفين واقفين. إن الهاتف المتنقل المطلوب مغلق حالياً.